السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. باهي، في الفيديو هذا باش نبدأ في les structures de données، وأول حاجة باش نفهمو حكاية les constantes و les variables، واضح؟ باهي، نبدأ أول حاجة ب les constantes. باهي، كي نتحدث على constante، donc quel que soit في l'algorithme ولا في Python، donc راني نتحدث على un espace mémoire باش نعطيه اسم وباش نسجل فيه valeur. ال valeur هذيك باش تقعد constante au cours de l'exécution du programme، واضح؟ معناها ال valeur هذيك donc من اول l'exécution حتى لاخر l'exécution تاع ال programme تاعي، donc ماهيش باش تتبدل، واضح؟ donc باش تقعد هي نفس ال valeur اللي حطيتها على الاول، واضح؟ ال constante donc باش تكون caractérisée بحاجتين، donc الاسم تاعها اللي هو ال nom، وال valeur donc اللي هي الحكايه اللي باش نسجلها فيها، واضح؟ وكيما تفهمنا، donc ال valeur هذيك باش تقعد donc هي نفسها من اول ما تبدا l'exécution تاع ال programme حتى الاخر l'exécution، حتى تكمل l'exécution تاع ال programme تاعي، واضح؟ donc هذه اهم حاجه لازمني نعرفها على les constantes، donc اللي ال valeur ما تتبدلش من اول l'exécution تاع ال programme حتى لاخر l'exécution تاع ال programme تاعي، واضح؟ باهي، كيفاش تصير ال déclaration تاع les constantes في l'algorithme؟ Donc في l'algorithme ديما باش يكون عندنا ال tableau de déclaration des objets، اللي هو باش نحط فيه ال déclaration تاع les constantes وال déclaration تاع les variables. باهي، كي تكون عندي constante، donc ال déclaration تاعها باش تكون كيما هكا. Donc في ال colonne نتاع l'objet، donc باش نحط الاسم نتاع ال constante، وفي ال colonne نتاع ال type والا nature، donc باش نعمل constante de valeur كذا كذا، donc باش نحط ال valeur نتاعها، واضح؟ في Python الحكايه سهله على الاخر، donc juste باش نعمل الاسم تاع ال constante، donc nom constante égale ال valeur اللي باش نسجلها في ال constante، واضح؟ Par exemple, donc كي قال لنا déclarer la constante pi de valeur 3,14، donc في ال tableau de déclaration des objets، في l'objet donc عندنا الاسم تاع ال constante اللي هو pi، في ال type والا nature عندنا constante de valeur 3,14، واضح؟ به، نفس الحكايه مثلا لو كان كي نزيدو، donc عندنا déclarer la constante à pi de valeur 3,14 et la constante nombre de mois de valeur 12، واضح؟ نفس الحكاية donc بالنسبة لل constante الثانية، donc نكتي عندنا ال nombre de mois، donc هذا الاسم نتاع ال constante، ال valeur نتاعها هي 12. Donc نكتي في l'objet عندنا nombre mois، donc اللي هي الاسم تاع ال constante، في ال type والا nature، donc عندنا constante de valeur، ال valeur اللي باش نحطها في ال variable هذه donc هي 12. Donc نكتي عندنا constante de valeur 12. به، في Python توا كيفاش نعمل ال déclaration تاع les objets هذوما تاع les constantes؟ Donc في Python الحكايه سهله على الاخر، juste باش نعمل pi égale 3,14، واضح؟ نفس الحكايه بالنسبه لل variable الثانيه، donc الاسم تاع ال variable égale 12، واضح؟ Donc هذه الحكايه اللي باش نعملها في Python. حكايه مهمه برشا لازمني نعرفها نيكاتي، اللي كيما تفهمنا، donc ال constante ال valeur نتاعها ديما باش تقعد هي نفسها من اول exécution حتى لاخر l'exécution تاع ال programme. Donc في ال programme تاعي ما يلزمنيش بعد كي نلقى donc كيما هكا مثلا pi égale 4، على خاطر انا كي باش نبدل ال valeur نتاع ال constante، وحنا تفهمنا اللي constante ديما ال valeur نتاعها هي نفسها، واضح؟ Donc الحكايه هذه ما يلزمنيش نلقاها que ce soit في ال Python والا في l'algorithme، واضح؟ Donc ديما ال constante باش تكون عندها نفس ال valeur، OK؟ نفس الحكايه لل variable الثانيه nombre mois، donc ال valeur نتاعها يلزم ما تتبدلش، يلزم ديما تقعد 12، واضح؟ مثلا ما يلزمنيش نعمل nombre mois égale 13 par exemple. الحكايه هذه l'affectation تاع ال valeur les constantes يلزمني نلقاها juste في اول ال programme، OK؟ مره واحده، واضح؟ Donc هذا كيفاش ن déclarer les constantes في l'algorithme وفي Python. نتعدى توا كيتي les variables. ال variable نفس الحكايه حتى هي، donc c'est un espace mémoire باش نعطيه اسم وباش نسجل فيه valeur. الفرق ما بين les constantes و les variables اللي ال valeur نتاع ال variable donc تنجم تتبدل au cours de l'exécution du programme، واضح؟ مثلا اذا كان عندي variable سجلت فيها valeur مثلا 14، عادي، donc في l'exécution تاع ال programme تتبدل ال valeur نتاع ال variable هذه، واضح؟ Donc الحكايه لازمني نعرفها على ال variable، donc اللي ال contenu نتاعها يتبدل، هكا علاش هي اسمها variable. Variable معناها حاجه تتغير، واضح؟ Donc ال variable باش تكون caractérisée بثلاثه حاجات. اول حاجه الاسم، donc الاسم تاع ال variable. ال type، ال type هو اللي يقول لي شنو هما les valeurs اللي نجم نسجلهم في ال variable هذه، واضح؟ وال contenu، ال contenu هو ال valeur، واضح؟ Donc هي الحكايه اللي موجوده في ال variable. باهي، نفهم حكايه ال type. ال type يحدد لي les valeurs اللي نجم نسجلهم في ال variable هذا، واضح؟ مثلا كي نتحدث على variable، donc كي نتحدث على variable de type entier، donc ال variable de type entier نجم نسجل فيها حاجه من هذوما، معناها ال valeur تنجم تكون 1 والا 2 والا 3 والا مثلا moins 5، واضح؟ Donc هذوما les valeurs اللي نجم نسجلهم في ال variable هذا، واضح؟ Donc ال type هو يعطيني l'ensemble des valeurs اللي نجم نحطهم في ال variable هذا، واضح؟ مثلا كما قلنا، donc يكون عندي variable type entier، انا نجم نسجل فيها ال 1، ال 2، ال 3، ال moins 5، ال moins 9، moins 15، 0، واضح؟ Donc les variables هذا، les valeurs هذوما، واضح؟ به، مثلا كي نقول variable de type، donc نتحدث على variable de type مثلا caractère، donc يعني كيت ال valeur A مثلا والا donc P، المفيد donc un seul caractère، واضح؟ والا مثلا 8 والا 5 كيما هكا، اوكي؟ هذوما des caractères، واضح؟ Donc هذوما les valeurs اللي نجم نسجلهم في ال variable de type caractère، واضح؟ Donc كيما تفهمنا، ديما ال type يحدد لي les valeurs اللي نجم نسجلهم في ال variable هذا. Donc الحكايه لازمني نعرفها على les variables، اللي ال contenu نتاعها، معناها ال valeur، donc تنجم تتبدل au cours de l'exécution du programme. وبالنسبه لل type، donc هو يحدد لي l'ensemble des valeurs اللي نجم نحطهم في ال variable هذا، واضح؟ باهي، بالنسبه لل déclaration تاع les variables، donc presque كيما les constantes. Donc في l'algorithme، donc عندنا tableau de déclaration des objets. في ال colonne تاع l'objet، donc باش نحط الاسم نتاع ال variable، donc nom variable. وفي ال colonne نتاع ال type والا nature، donc انا باش نحط ال type نتاعها، واضح؟ في Python، déclaration تاع les variables تصير كيما هكا، donc باش نعمل الاسم تاع ال variable égale valeur. Donc حكايه مهمه يلزمني نعرفها هنيكاتي في Python، اللي في Python، donc طول باش ناخذ اسم ال variable، donc باش نفكتي لها valeur، واضح؟ Égale valeur، معناها في Python ما نستحقش باش نقول لل programme تاعي اللي ال variable هذه type كذا كذا، واضح؟ Donc directement باش ناخذ valeur وباش نفكتها للاسم نتاع ال variable، واضح؟ Donc هنيكاتي عندنا exemple نتاع des variables. Donc عندنا ال nom de type chaîne de caractères، donc عندنا ال nom de type chaîne de caractères، وعندنا l'âge de type entier. به، كي باش نديكلاري les variables هذوما، donc في l'algorithme، donc باش نعمل ال tableau de déclaration des objets. Donc في ال colonne objet عندنا nom وال type نتاعها هي chaîne de caractères. نفس الحكايه بالنسبه ل l'âge، donc كي عندنا في l'objet عندنا âge، في ال type والا nature عندنا entier، واضح؟ به، تو كيتي كيفاش تصير donc ال déclaration في Python؟ به، في Python كيما تفهمنا، ما نستحقش باش نقول لل programme تاعي اللي ال variable هذه de type كذا كذا، directement نفكتي ال valeur لل variable. مثلا اذا كان باش نسجل donc في ال nom، donc في ال variable nom باش نسجل فيها مثلا احمد، donc directement هنا كي في Python باش نجي نعمل nom égale احمد. Donc يعني كيتي مادام سجلت ال chaîne de caractères في ال variable nom، donc يعني كيتي ال programme تاعي باش يعرف automatiquement اللي variable هذه de type chaîne de caractères. نفس الحكايه بالنسبه ل l'âge، donc باش نعمل âge مثلا égale. 18. Donc كيف كيف حكايتي، مادام سجلت valeur de type entier في l'âge، donc ال programme تاعي باش يعرف اللي ال variable هذه de type entier. واضح؟ Donc هذا كيفاش تصير ال déclaration نتاع les variables ونتاع les constantes. OK، بحكي مهمة كي لازمني نعرفها، كي تكون عندي variable والا constante، donc كيفاش نختارها هي، est-ce que نديكلاراها variable والا نديكلاراها constante؟ OK، مثلا حكيت اذا كان ناخذ l'âge، علاش حكيتي اخترناها تكون variable ما تكونش constante؟ الحكاية سهلة على الاخر، حكيتي خاطر l'âge donc حكاية تتبدل. واضح؟ مثلا اذا كان السنة donc 18، donc عام الجاي باش تولي 19. واضح؟ عام الجاي donc l'âge باش تولي 19. واضح؟ Donc l'âge حكيتي ما تنجم تكون كان variable على خاطر ال valeur نتاعها تتبدل. واضح؟ Par contre لو كان مثلا ناخذ ال pi اللي سجلنا فيها donc 3.14، ال pi هذه donc في اي بلاصة في اي وقت ديما باش تقعد 3.14. واضح؟ مش باش تبدل تولي égale 4 والا égale 5 والا حكاية اخرى. واضح؟ Donc ديما ال valeur نتاعها باش تكون 3.14. واضح؟ Donc هكا علاش ال pi نيكاتي نديكلاراها constante. Donc كيما اخترنا على الاول نيكاتي، donc ال pi c'est une constante. نفس الحكاية بالنسبة لل nombre de mois، donc ما تنجم تكون كان constante على خاطر ال nombre نتاع les mois في العام donc ديما 12، لا باش ينقص ولا باش يزيد. OK، نفس الحكاية بالنسبة لل pi. Par contre بالنسبة ل l'âge، donc نكيتي خليناها variable على خاطر ال valeur نتاعها تنجم تتبدل. Donc مثلا اذا كان السنة 18، donc عام الجاي باش تولي 19، العام اللي بعده باش تولي 20. واضح؟ Donc هذا كيفاش نختار الحكاية نتاعي، est-ce que تكون variable والا تكون constante. واضح؟ باهي، ان شاء الله يكونوا واضحين الحكايات هذوما، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.